طشطش هلا. واحد، اثنين، احششتك احششتك احششتك. حلوة حلوة، عادية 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 عادية. Vlog اليوم رح يكون بدنا نروح على اكبر مدينة ملاهي بيوتبوري اسمها ليزبيري. طبعا اعطيني معلوماتكم عن ليزبيري، يلا واحدة واحدة. اعطيني معلوماتك يا لين. كثير كثير حلوة، و ال flume ride أحلى شيء لأنه تنزل هيك ومي، أول واحد يقعد عليها. فيها اكبر wooden roller coaster باوروبا. لا، بس هي اكبر مدينة ملاهي ب خلينا نحكي السويد. بالنوردن. بالنرويج، باسكندنافيا، صح، okay. بال north west. بال north west. ديما معلومة. 2 hours later. كثير حلوة. هي سندويشتي المفضلة طبعا من ال Circle K، حلومي مع بصل وصوص خشرين. احنا طالعين سيارتين صافين هون عشان كأنها هذيك مطنقرة. مين مطنقر؟ هيك احنا وصلنا غوثنبرغ، يعني شوي بنكون بيوتبوري. لا، اخوان هيها هون لما تفجرت هون كانوا عم بيعملوا water park. هذا اوتيل واحد بقعد جواته لما بده يلعب بالجبالي، اذا بده يقعد يومين ثلاث مثلا. يا حرام، سارقين السيارة، العجال تاعونها سارقين الأربع فردات، يا حرام. هاد بالسويد ما بصير في كثير سرقة يعني. نرويجي هذا بكون جاي على شو اسمه، كيف بده يروح يا حرام، عن جد كيف بده يروح هذا؟ دفع 545 وضله يلعب قد ما بده جوا. اطبع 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 اطبع، روح. اخوان ال system كبسة شتاء اول ما وصلنا، مش عارف، يلا بنلعب شوي. اخوان بلش الوضع يحلو. هاي سموها atmosphere اللي هون، بتطل على كل يوتوبوري، بتخوف كثير. هاي وحدة هاي، يا حبيبي يا حبيبي كيف بدي اركب هالشغلات. هنا عندهم لعبة حلوة، تمام، تختار رقم من هدول الارقام بكونوا على الشاشة، تدفع بتربح، اللي بيفوز بربح هذا ال chip. هاي هون الواحد بنقي رقم من هدول الارقام، واللي بيفوز يطلع الرقم تاعه ياخذ واحدة من هدول الكبار على حسب هو شو بده. اول وحدة اخوان، بلشنا اول وحدة. وين ديما؟ ديما ديما. اخوان انا بلشت اخاف، عم ببلش اخاف اخوان، عم ببلش اخاف. اول لعبة رح ناكل هوا، رح ناكل هوا، رح ناكل هوا شكله. اوه اوه يلعن العالم. لا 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 لا، لا. مش خايف مش خايف مش خايف، انا مش خايف. لا حلوة حلوة، عادية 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 عادية. هو. مصنع الادرينالين. اللي بعده ايش علمك؟ هذا الاشي قصة اللي هون شكله بخوف. هاي لها دخل بالاشي بالفايكنج صح؟ هاي لعبة السيارات، تحسها فيلم كرتون. هون كمان بربحوا دباديب وهي الشغلات حلوة. هذا المحل كله candy، انا نورجيكم اياه بس كم ويا الريحة. Wow مش طبيعي اخوان، الريحة الريحة كثير زاكية. اخوان المدينة كثير حلوة. صار في كانوا عم بيعملوا بيبنوا water park، يعني كمان كانت حتكون من اكبر water park بالسويد، بس للاسف لا اكبر water park اسمها سكارا، بس هون كانوا عم بيعملوا water park للاسف الشديد انه فقعت. هذا الحكي قبل 7 اشهر، فقعت مدينة كاملة بتاعت ال water park. طلعوا محلاها هاي ملاهي بالمي. روح تمام. هاي يا اخوان ال roller coaster كلها مبنية بالخشب، يعني المهندس تاعها مش طبيعي، كلها كلها خشب، حتى القطار تاعها بالخشب. مصنع الادرينالين انا مسمي هذا المكان. طلع كيف علقوه، علقوا علقوا علقوا. الصحن الطائر. هلا رح نركب تحت المي هاي، نطلع لفوق ونطرطش. بالمي. هون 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 السفاحة. ايه. ماشي ماسكه ماسكه. Wow. هاي كثير بتخوف، هاي ما بعرف ليش. دشدش هلا، واحد اثنين، احششتك احششتك احششتك. بتمزح وبتمزح ولا بتمزح وبتمزح وبتمزح ولا. عن العالم مش طبيعية، عملت refresh 1000. كله كله مي، كله مي، مش طبيعي. هلا بعد ما تبللنا عندنا كمان لعبة ثانية بالمي، ان شاء الله ما يكون دخل على المايك مية واشي يكون مبين. غرقنا غرقنا والله، غرقان. هذا الشلة كلها وراه. طلعوا هون كيف يسحبوا كاش عن طريق هاي، طلعوا لهم coins. اللعبة هون جوا غابة، شكلها اشي على الاول. اوف هيهم. هيك بنكون دخلنا كولورادو. جو احا، هاي دخلنا جوا الغابة. ديما طبعا ايش حصنت حالها. خالته زين طاق هلا اشتغلت. بدها تبزع، بدها تبزع، بدها تبزع. على غرفة التنشيف. بدنا ناكل عند محل اسمه Tex Mex. نرجع تاكوز. هنا في محلات ومطاعم، مثلا هذا سيكل and thing، كله اكل، محلات اكل هيك، goodies وبوظة. نسستم هون بال roller coaster بتاع الخشب تبعتها. الطابور حرفيا بس من خشب، خشب مصنوع. هاي في كثير صورت مش واحد. هاي بلدر يا اخوان. هاي بلدر يا اخوان. اوف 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 اوف. هاي رهف هلا راح تنزل. اثنين، يلا رهف. هايها. اخوان هاي مدينة الاشباح، راح ندخل عليها من هون. تاكسو متي متي مكت، هاي راح تطلع على ال vlog، هي اللي جابت لي الكاميرا. و okay thank you very much. و تتربى يوتيوبوري بعزك، طلعت فيها خف عقلي. يلا ماشي. لا سراني ما عم بعرف امشي، قلت له روح على البيت انا بجي. عن جد يسلموا كثير، شكرا. دائما بنعذبك دائما. يلا ماشي bye. Down for Interpol. We're not It's an allowed. action camera. Yeah, we're not allowed. You need to have a sort of license, like an agreement from Liseberg in order to okay. وان للاسف ما خلونا ندخل الكاميرا جوا. فيها كثير العاب، يعني ما بتخلص بيوم بصراحه. الواحد لازم يقعد له هون يومين ثلاث. فمدينة الملاهي بتخوف قد ما هي كبيرة.